احسن دواء الكحه او الصدر اللي كانوا كيستعملوه جدودنا دقه ببطله اللي هو اللوز مع الحليب والزعتر. خليكم مع الوصفه حتى الاخر ما شاء الله. كنحتاجوا الحليب ديال البقر، اللي ما عندوش متوفر استعملوا الحليب ديال الخنيشات ماشي مشكل. على حسب شحال ديال الناس ديروا قياس معلقه كبيره عامره ديال الزعتر. هنايا جبت اللوز، انا ما كانش متوفر عندي اللوز عادي، ولكن من الاحسن يستحسن انكم تستعملوا اللوز ما مقليش. انا كان عندي غير اللوز مقلي، استعملت منه كمشه كبيره عامره ديال اللوز، شديتها وهرمشتها ولحتها صافي. درت 2 معالق كبار ديال اللوز ولحتهم تاع العسل، لحتهم تما. المهم ما قادر نخليهم لكم مكتوبين صافي. وبقى داكشي حتى طبخ مزيان مزيان مزيان. وكيتقدم على هذه الطريقه هذه، خليته طبخ لمده 10 دقائق. بقى داك اللوز مع الزعتر مع الحليب مع العسل كيطبخوا مع بعضياتهم لمده 10 دقائق. من بعد ما فاض الحليب بقى كيطبخ كيطبخ كيطبخ. عرفتوا ما نعاود لكمش، كيجي بنين وكتشربوه وما كتخرجوش للبرد. هادو من الوصفات ديال الزمان الجميل اللي كانوا كيديروا جدودنا. وكانت جداواتنا يعني اولا جده وعمتي كان وقت ما كيبان لهم اللوز مع زمان، يعني كان اللوز ما كانش كثير بزاف ديك الساعات. وقت ما بانت لهم شي لوزات كيهزوهم يقولوا هادو نحيدوهم باش نهزوهم نديروهم في الحليب على قبل الكحه، هادشي في وقت البرد. كانوا كيشدوهم يهرمشوهم يخلطوا مع الحليب كيف ما درت دقه بطله الكحه كيشربوهم من الليل.